لكل حادث حديث. هذه القصيدة بعنوان سترة الشيخ. اجى أحمد من بغداد جاب لي سترة، السترة من الأفراد وحلوة للركبة، وردانها جازيات ديه، بيها 16 دقمة و14 هي بياختها صاعدة لذاني. قلت له ابويا هاي شنو هي؟ قال ابويا هاي سترة البسها. قلت له ابويا هاي سترة ما تلبس خايب، هذا تموز. قال شو القصة ابويا؟ البسها، هاد تشوف العالم كلها لابسة، ويا اللي يلبس سترة هالايام يصير شيخ. قلت له ابويا ادري امنت بالله، بس هذا تموز يا ابني فعليك. قال دلبس البس، هي كلها شاخة ضلت عليك، دلبس واسكت. قلت له ابويا بقصيدة، قلت له يا ابن تخيل عندك استر علي، السترة ما البسها ابد قطعية، السترة ما البسها يا ابني بتموز، اخاف يصير حالي مثل حال الكوز، اظل انقط عرق من قصتي للبوز. غم ابوك يا ابن على هالتالية، تاليها ابوك محنبط بسترة وصاير شيخ تازة من خلص عمره، يا من شيخة السودة وساحة القشرة، السترة شلون ترهم على الخاكية. هنا الطلاب، السترة شلون ترهم بويا جوها انطاط، السابع بويا هذا مو شهر شباط، هذا مو الشيخة سربته وضراط، الشيخة موش بالسترة يا فندي. اتركني بويا احمد ونعلي الشيطان، تريد الصيف خلصة انضح وعرقان، اشيخ انا علي من ماكو عند اخوان، علي من بالطو وتقول سدريه. بويا البالطة بالصيف كلش عيب، مثل قبوط يسحل بيه 100 ييب، من هذا الحكم وطلع بيه شيب، اشيخانا علي من على الواوية، تالي عمر قبوط يدش للقاع، عمر اللي ياخذ الله بساع كون بساع. يا ابني شفت واو شاخلة على سباع، الدنيا موش عدلة اصبحت ملوية، خربانة الدنيا اللي بيها شيخانه، للركبة سترته وكني يسدانه، تاريخ الزلم انتهى ميحانه، اظل العب بكيف تيه وبيه. احمد قال بويا الشيخة دبت عود، البس بالطو واكسبها بالفرهود، ما نزل عندنا وانتهى الموجود، مثل شيخة الرقة على البردية. المرة قالت الشيخة حلوة خالة عليك، وهي كلها شاخت، كان تهش بيك إذا ما تلبس السترة صدق بعد ما حاكيك، أريد تصير شيخ وتقطع الفيه. تقل له مرته شيخ وعلى تقص عليه، مني الغيبة والمنقود ما تحميه، عجيبة بني آدم داخ ما أدري بيه، الحمولة راس إلها مع الهمية، الحمولة راس إلها مالها ستروس، بس شيختنا صارت قشمرة بفلوس، أصبحت قرعانة من كثر عد الطوس، بس تقول طاسة تصير حربي. قلت لهم السترة ما البسها هاي، إذا لبسيتها آخذ مهفة وياي. قالت لي أم أحمد خوش عد راي، خرب هالراي، اخذ لك كرتونة وياك مطوية، اخذ لك كرتونة وصير بالكوسر، وظل هفة لروحك من تحس بالحر، يا من شيخة السودة ويوبكم أكشر، أصيرا مضحكة للعرب جمعية. بالكوسر كذب ما ظن خلوني، العرب وشيوخ كلها غاف يولوني، ما اريدن الشيخة لا تورطوني، مثل الشيخة عذي بعد نويمية. هالايام الكوسر يقعدون به 16 وهو متر، يعني ناس على ناس. ما بي ادافع لو وصلت الباب، ام سابق ركض تركض لواعي بشعاب، يا الشيخ منهم يا.